العجوز المجنون قرر يفرق رسوم جمركية على جميع السلع اللي بتستوردها أمريكا من جميع أنحاء العالم. حتى مصر فرض عليها 10% رسوم، وده لأن مصر مش بتصدر كتير قوي لأمريكا، لكن في دول تانية وحوش مرعبة في الاقتصاد وبيصدروا لأمريكا أكثر ما بيستوردوا منها. ترامب فرض على الدول دي رسوم جمركية بنسبة كبيرة، زي عندك مثلا الصين 34% والاتحاد الأوروبي 20% وفيتنام وتايوان واليابان وكولومبيا. ده حتى فرض على خنطرفيل 17% وما سابش ولا دولة عربية، وتحديدا الدول اللي هو محتاج لها واللي فيها عجز في الميزان التجاري، زي العراق 39%، الجزائر 31%، وليبيا 30%. ده حتى سوريا فرض عليها رسوم حوالي 41%، مع ان اجمالي اللي سوريا صدرته في 2024 ب 11 مليون دولار بس، يعني حتى ما يجيبوش حق سخين شاورما. مصطلايك حالا هيقول لي طب ترامب عمل كده ليه يا فتحي؟ هقول لك ان اغلب الدول اللي بتصدر لامريكا زي الصين واندونيسيا وبنجلاديش والهند منتجاتهم رخيصه جدا، وده عكس المنتجات الامريكيه غاليه جدا. اذا المنتج المحلي الامريكي مش قادر ينافس المنتج المستورد في بلده، فلما يفرض رسوم على المنتج الخارجي كده يبقى في تعادل في الاسعار بين المنتج الامريكي والمنتج المستورد، فالمنتج الامريكي يقدر ينافس عادي. طيب الدول دي هتعمل ايه مع القرار ده؟ في دول هتبدأ تقاطع المنتج الامريكي نهائي، وفي دول تانية هتفرض رسوم على المنتجات الامريكية اللي بيستوردوها. مصطلايك حالا اذكى من المصطلايك الاولاني هيقول لي طب ما كده يا فتح المنتج الامريكي هيبقى سعره مرتفع جدا مع انه في الاساس غالي اصلا. هقول لك ان ده هيأثر على تصدير المنتجات الامريكية للعالم كله، فبالتالي هيأثر على الاقتصاد الامريكي كمان. وترامب زي ما انتوا عارفين مش هيسكت، لان الراجل ده ما عندوش استقرار. فتحي هات من الاخر كده وقول لنا الحرب الاقتصادية ديت هتوصلنا على فين؟ هقول لك بما اننا سمك صغير في محيط كبير جدا هنتفعص. وهديك مثل يا عم، بص كده على سوق الاسهم النهارده هتلاقي انخفاض غريب جدا، وخسائر في العالم كله تخطت 3 تريليون دولار. كل حاجه هتزيد واسعار الخامات هتزيد في العالم كله. وبما ان مفيش استقرار زي ما احنا قلنا، فسعر الذهب هيرفع هو كمان لان هو الملاذ الاخير، وبعيدا عن الركود اللي احنا عايشينه فاحنا داخلين على مليطه ومعجنه. عايز اقول لك كل ده ما يلزمناش، كل ده اصلا عباره عن غطاء للي بيحصل في غزه وتحديدا رفح الايام دي بالذات. واسف ان كنت طولت عليكم، بس كنت حابب افهمكم للي بيحصل حواليكم. والسلام عليكم عزيزي المصطليه. سلام.